اضطريت باش نخدم واش نخدم. كنت حال واحد الوقت هكذا قهوة هنا في السوق الاندريو اللي داخل، ومن بعد ما صلحتش القهوة انا دورناها خضراء. المهم الواحد يخدم يا اخي، فرق بين خيرنا واحدة منهم نعيشوا وخلاص. المهم نخدم باه نعيش وليداتي، ولو زوجت ودرت الدار والولاد والحمد لله. حاجة الاستشارة القانونية يجيو بزاف، خاصة يعني هذوك الناس الكبار شوية اللي الظروف تاعهم الله غالب تاع ماهوش تاع محامي وما يقدرش المحامي وهذاك، توجهوا قال ها وها في العرض اللي اسمه لا عاد تحتاج محامي، ندزوا المحامي نقول له روح شوف محامي، هذه قضية لازم لك محامي. ما نبخل حتى واحد، بربي ان شاء الله ما نبخل حتى واحد، بربي ان شاء الله ما نبخل حتى واحد.